Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais vous présenter un cours qui est très intéressant pour vous. C'est le module de la biologie cellulaire. Bon, comme je l'ai déjà dit, que la biologie, c'est une science qui s'intéresse à l'étude des êtres vivants. Les êtres vivants, par exemple, l'homme. L'homme, des végétaux, des animaux, aussi des champignons, et les algues, les bactéries. Bon, ce sont des différents êtres vivants. Voilà, des êtres vivants. La biologie, c'est une science qui adresse des êtres vivants. Voilà quelques exemples des êtres vivants. Le module d'IENA voit la biologie cellulaire. La biologie cellulaire, c'est une discipline scientifique qui s'intéresse à l'étude de la cellule. Nous ندرسوا la cellule. وإنما شنو هي la cellule؟ نعرفوا أولاً شنو هي la cellule. كما تعرفوا الجميع بأن la cellule هي l'unité structurelle et fonctionnelle et reproductrice de tous les êtres vivants. Et on a la structure, unité structurelle, la fonction et aussi reproductrice. Bon, c'est-à-dire que la cellule, il y a l'unité de base et elle génère des êtres vivants. Vous voyez qu'à assurer la fonction des êtres vivants. Bon, ça nous les différents types de cellules. Nous avons les êtres vivants qui sont là. Il y a différents types de cellules, tels que la cellule animale, qui est chez l'homme ou chez les animaux par exemple. On a la cellule animale, on a les cellules végétales, cellules bactériennes, cellules de champignons, etc. D'abord, nous avons les différents types de cellules, fait qu'ils يختلفوا, fait qu'ils يتشابهوا. نبداو بسيلول animale. في الغالب الأحيان السيلول غادي نلقاو نرمزو لها بهذا الرمز داير بحال هكا. مزيان؟ يعني الخلية الحيوانية. يعني إلا جينا نشوفو الشكل ديال لا سيلول انيمال كيف داير. مثلا كاين الشكل ديالها بحال هذا الشكل. عندنا هكا يعني شنو هذا؟ هذا هو ممبران بلازميك. كنرمزولو ام بي ممبران بلازميك. عندنا هنا نوايو. au sein de la noyau, on a des chromosomes. Ça va? Mais c'est l'insan qui store un chromosome. Bon, membrane plasmique, noyau, on a cytoplasme. Au sein de la cytoplasme, on a, comme je vous l'ai dit dans la vidéo, بأن عندنا différents types ديال les organiques العضيات. مثال قلت لكم بأن عندنا الريتيكولوم اندوبلازميك يعني الشبكة الساكوبلازمية اللي كتكون لاصقة مع النوايو رسموها بهذا الشكل. هنا الشبكة الساكوبلازمية عندنا المحببة والملساء يعني ريتيكولوم اندوبلازميك réticulum endoplasmique rugueux يعني محببة وعندنا réticulum endoplasmique lisse. شنو كتعني علاش سمى réticulum endoplasmique rugueux؟ لحقاش تيكون لاصق معها الريبوزوم. انا غادي نرمزلو بهذا الرمز بالخضر.
وهذه ريتيكولوم اندوبلازميك. كاين دوطخ تيب دورغانيل مثلا لاباراي دو غولجي، كاين لي ريبوزوم اللي هما ليبر اكسيتيرا. وفي لي فيديو الجايين ان شاء الله غادي نشوفوا من بعد كل اورغانيك على حده وكل واحد بالفونكسيون ديالو. مزيان. بون سيلول رقم جوج اللي غادي نهضروا عليها اللي هي سيلول فيجيتال. سيلول خلية نباتية. غادي نناقشوا حتى هي لا ستركتور ديالها هي الاول. حتى هنا عندنا هنايا النوايو اللي فيها ديك الكروموزوم. هادي عندنا سميتها فاكيول اولا كتسمى بالعربيه فجوه. في هاد الفاكيول كيكون عندنا رو اي لي زيون H+, Na+, اكسيتيرا. عندنا دوطخ اورغانيك اللي هو مهم بزاف في السيلول فيجيتال واللي هي كتسمى كلوروبلاست اولا بالعربيه كتسمى البلاستيده الخضراء، واللي كتلعب واحد الدور كبير في لا فوتوسانتيز عمليه التركيب الضوئي. هادشي كامل غنشوفوه ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. سي كلوروبلاست. بون كيما كاين لي زورغانيك اللي اخرين هنايا حتى هنا كاين هاد لي زورغانيك مثلا ميتوكوندري. حتى هنا راه كاين ميتوكوندري يعني ما درتش كاع لي زورغانيك. مثلا ميتوكوندري كاين لاباراي دو غولجي، كاين ريتيكولوم اندوبلازميك، كاين ديك لي زورغانيك اللي كاينين هنا حتى هما كاينين هنا. غنشوفو بلاتي نشوفو الفرق ما بين السيلول انيمال ما بين السيلول فيجيتال. غنزيد واحد السيلول وحده اخرى اللي غنهضرو عليها اللي هي غنهضرو على شامبينيون. لي شامبينيون هنا ما نقدرش قبل ما نهضر الشامبينيون نرجعوا ما سمعش واحد النقطه اخرى اللي هو هذا شنو سميتو. هذا اللي برا سميتو باغوا بيكتو سيلولوزيك. فوالا باغوا بيكتو سيلولوزيك بمعنى هو الجدار ديال الخليه. بيكتو كتعني بيكتين، سيلولوزيك يعني فيها السيلولوز. يعني هادو سون دي تيب ديال لي سكر ديال لي بوليساكاريد اللي تيكونوا لنا هاد الباروا هاد. وجينيرالمون هاد الغشاء ديال الخليه النباتيه هو اللي تيحميها من الشوك اوسموتيك، يعني باش الخليه النباتيه ما يوقعش انفجار اللي تتعمل بالماء. ماشي كامل غنشوفوه في الفيديوهات الجايين، كل اورغانيك كل كومبارتيمون غنشوفوها على حده وبالضبط ديالها التفصيل. بون قلنا السيلول وحده اخرى اللي غادي نهضروا عليها هما لي شامبينيون. لي شامبينيون حتى هما غنرسموا لا سيلول ديال الشامبينيون. هذا حقاش راه هنا مونبران بلاستيك. بالنسبه لي شامبينيون عندنا حتى هذا راه باغوا. هنا عندنا مونبران بلازميك. عندنا كذلك نوايو اللي فيها دي كروموزوم. عندنا واحد الحاجه واحده اخرى اللي هي الفاكيول باغ اكزومبل. وعندنا حتى هي لي زوطخ اورغانيك لا ميتوكوندري لاباراي دو غولجي لا ريتيكولوم اندوبلازميك اللي غتكون راسخه. حتى هنا كاين لا ريتيكولوم اندوبلازميك اكسيتيرا. كاين لاباراي دو غولجي اكسيتيرا.
بون هنا دابا عطيتكم ثلاثه ديال لي تيب ديال لي سيلول سيلول انيمال سيلول فيجيتال اي لي شامبينيون مزيان غنديرو الكومباريزون ما بين هاد لي سيلول نبداو الكومباريزون ما بين سيلول انيمال سيلول فيجيتال قبل ما نبداو الكومباريزون نرجعو للسيلول انيمال بالنسبه للسيلول انيمال ماشي دائما هذه لا فورم ديال السيلول انيمال وانما السيلول انيمال كتاخذ ديفيرون فورم مثال عطيتك مثلا جلوبول روج يعني كريه الدم الحمراء مع كذا الشكل ديال كريه الدم الحمراء هو دائري اما مثلا سيلول ميسكولار راهي كان عندها شكل واحد اخر اللي هي مثلا طويله بون يعني ان لا فورم ديال لا سيلول انيمال انها كتغير بزاف هادشي اش كنقولوا بان لا فورم ديال السيلول انيمال كتكون irrégulière عندها واحد الفورم اللي هي irrégulière بينما لا فورم ديال لا سيلول فيجيتال كيكون لا فورم كتكون rectangulaire يعني بحال ريكتانغل بون يا جينا نديرو كومباريزون ما بين سيلول انيمال وما بين سيلول فيجيتال شنو الفرق اللي تيبان لنا الفرق فين كاين هو ان لا سيلول فيجيتال كتختلف على لا سيلول انيمال بلا بريزونس ديال هاد لي دو زورغانيل اللي هما كلوروبلاست زائد الفاكيول لا سيلول انيمال ما فيهاش جوج ديال لي اورغانيل بون حاجه وحده اخرى هو ان لا سيلول فيجيتال عندها باروا بيكتوسيلولوزيك بينما لا سيلول انيمال عندها غير ممبران بلاستيك مزيان اللي جينا نكومباريو دابا ما بين سيلول ديال الشامبينيون وما بين سيلول انيمال شنو تنجبرو بان سيلول ديال الشامبينيون حتى هي عندها فاكيول لا سيلول الشامبينيون عندها فاكيول لا سيلول انيمال ما عندهاش ولا سيلول ديال الشامبينيون عندها باروا سيلول انيمال ما عندهاش يعني السيلول ديال الشامبينيون كتختلف حتى هي مع سيلول انيمال في هاد جوج ديال الحويجات بينما فين كاين الاختلاف ما بين السيلول ديال الشامبينيون ما بين السيلول فيجيتال هو ان لا سيلول ديال الشامبينيون ما عندهاش الكلوروبلاست يعني هذا هو الاختلاف اللي كاين هنا ما بين سيلول فيجيتال ما بين سيلول ديال الشامبينيون يعني جينيرالمون هذا هو الاختلاف ما بين هاد لي تروا سيلول بون واحد الملاحظه واحده اخرى اللي خصكم تعرفوها واللي خصكم تلاحظوها في هاد الشيماتيزاسيون هو ان سوا سيلول انيمال سوا سيلول فيجيتال سوا سيلول دو شامبينيون ثلاثه بهم في كتشوفوا لي كروموزوم اللي تنقول لي كروموزوم هو اللي تيكون فيهم لا دي ان بون لا دي ان فين كاين سوا سيلول انيمال سوا فيجيتال سوا شامبينيون لا دي ان كنجبروها عندنا في النوايو وهنا غادي نصنفوا هاد لي تروا سيلول وغادي ندخلوهم مع سو كيتسماو سون دي سيلول eucaryote voilà cellule eucaryote شنو تعنيو بهاد السيلول eucaryote كتعني vrai بينما كاريوت كتعني هي نويو بمعنى هاد لي سيلول هادو عندهم un vrai noyau. Et l'ADN تيكون داخل النويو بالنسبة للسيلول انيمال، سيلول فيجيتال et les cellules champignons. وكنسموهم ce sont les cellules eucaryotes. بالنسبة للسيلول وحدة أخرى اللي غنقراو هو سيلول بكتيريان. وهاد لي سيلول بكتيريان جينا نشوفوهم دو بوان دو في ديال لا طاي غنجبرو بأن لا طاي ديال لي سيلول بكتيريان صغار من السيلول انيمال وصغار من السيلول فيجيتال. بون بالنسبه لا فورم ديال هاد لا سيلول بكتيريان
Heureusement que c'est le membrane plasmique. Bon, on a, c'est le paroi bactérien, Gédar de la bactérie. Enfin, on a le capsule. Et on a, c'est le flagelle. ولا بعرف اسمها الصوت. بالنسبة للكبسول ماشي جميع لي بكتيريا عندهم هاد الكبسول. والوظيفة ديالها بالأحرى هي كتحمي لي بكتيري من دوطخ ميكرو اورغانيزم اللي هما باثوجين اللي يهاجموا هاد البكتيريا. بالنسبة للفلاجيل الفونكسيون ديالو هو انه كيساعد البكتيريا باش دير لنا الموفمون، يعني باش تتحرك، اللي كتسمى اللوكوموسيون. بون بالنسبة للبكتيري حتى هما عندهم ريبوزوم. في كل اورغانيزم غنشرحهم من بعد بالديتاي. وبالنسبة للدي ان اللي غيكون في هاد لا فورم كيتسمى ADN chromosomique أو لا كيتسمى ADN circulaire اللي كيتسمى nucléoïde. C'est ça l'ADN circulaire. يعني أن لي بكتيري كيكون عندهم كروموزوم واحد. عندنا واحد أخر ديال الADN اللي كيتسمى سي لو بلاسميد. بون شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بأن هاد السيلول بكتيريان ما فيهاش لي زوطخ اورغانيك ديك لي زورغانيك اللي هضرنا عليهم في لي سيلول انيمال سيلول فيجيتال اند لي شامبينيون اللي قلنا مثلا لاباري دو بوجي ريتيكولوم اندوبلاسميك ميتوكوندري اكسيتيرا. هنا راه ما كاينش هاد لي زورغانيك، كاين فقط الريبوزوم هو الوحيد اللي كاين. حاجه واحده اخرى اللي كنلاحظوا هو ان هاد الADN اللي قلنا عليه سيركولير او لا كروموزوميك كاين فين؟ في السيتوبلازم. بمعنى كتعرفوا بان الADN غيبقى له ترانسكريبسيون يعني الاستنساخ ويبقى له تراديكسيون. يعني هنا راه كتبقى الترانسكريبسيون في السيتوبلازم. راه السيتوبلازم هنا راه السيتوبلازم يعني ان ترانسكريبسيون يعني الاستنساخ او الترجمه كتوقع في السيتوبلازم بالنسبه للبكتيري. اما يعني بالنسبه لي زوطخ سيلول اللي هضرنا عليهم سيلول انيمال فيجيتال ولا شامبينيون لا ترانسكريبسيون ولا ريبليكاسيون ديال الADN كتوقع لنا في النويو، بينما التراديكسيون هي اللي كتوقع لنا في السيتوبلازم. هاد لي سيلول بكتيريان كنصنفوهم سو لي سيلول بروكاريوتيك يعني بروكاريوت بون شنو كتعني برو كتعني بريميتيف وكاريوت كتعني نويو. بون بروكاريوت يعني برو كتعني يا الصن يعني هما سو سون لي سيلول لي ما عندهمش نويو يعني سون نويو كيما لو كا ديال لي سيلول بكتيريان. هو الADN هاد الADN راه ما كاينش نويو وانما كيفلوتي يعني كيسبح في السيتوبلازم. كيما لو كا ديال السيلول بكتيريان الADN راه ليبل كيفلوتي في السيتوبلازم يعني يطفو في السيتوبلازم. بون
هاد لي سيلول بروكاريوتيك قلنا كاين لي بكتيري وكاين واحد اوتر تيب اللي هما تيتسمونا دي سيانوبكتيري. Les cyanobactéries. Voilà, les cyanobactéries. Ça, ce sont des cellules prokaryotiques, qui n'ont pas de noyau. Et les cellules prokaryotiques, ce sont des cellules photo-autotrophes. Mais maintenant, quand on a une photosynthèse, on a des prokaryotes. On s'appelle photo-autotrophes. Photo-autotrophe. من بعد في الفيديو الجاي نديرلكم فرق ما بين autotrophe وما بين hétérotrophe. بون قلنا في لي سيلول بروكاريوتيك عندنا دي بكتيري، عندنا دي سيانوبكتيري اكسيتيرا. بون واحد النقطة أخرى اللي خصنا نفهمو هو أن سنفرقو ما بين أورغانيزم يونيسيلولار و أورغانيزم بلوريسيلولار. أنا نعطيكم الفرق مثالي. مثلا يعني واحد الأورغانيزم اللي هو بلوريسيلولار، شنو كنقصدو؟ بلوريسيلولار يعني أن واحد الأورغانيزم اللي عنده بزاف ديال لي سيلول، صافي؟ وكل سيلول خصها دير واحد الفونكسيون باش أن هاد الأورغانيزم يبقى عايش. مثال قلنا له مثلا عندنا لي غلوبول روج. هاد لي غلوبول روج الفونكسيون ديالهم مثلا هو ترونسبور ديال الاكسجين ولا ديال لي نوتريمون. مثلا لي سيلول مسكولير حتى هما عندهم واحد الفونكسيون، لي سيلول كاردياك عندهم فونكسيون، لي سيلول بولمونير عندهم فونكسيون. يعني الاورغانيزم ديالنا فيه بزاف ديال لي سيلول وكل سيلول كدير فونكسيون باش لوم يبقى عايش. يعني واحد الاورغانيزم اللي هو بلوريسيلولار يعني واحد لونسومبل ديال لي سيلول qui travaillent ensemble pour assurer la survie de l'organisme. Les organismes unicellulaires, exemple ديال الباراميسي اللي هي سيلول انيمال. هنا هاد لي اورغانيزم unicellulaire يعني ان سيلول وحده كتاسيوري توت لي فونكسيون ديال واحد الاورغانيزم باش هاد الاورغانيزم ياسيوري لور في. يعني فين كاين الفرق؟ هو ان لي اورغانيزم بلوريسيلولار خصنا كوبيراسيون ديال بزاف ديال لي سيلول باش ان الاورغانيزم يبقى عايش. اما بالنسبه للاورغانيزم يونيسيلولار يعني سيلول وحده كابابل باش تاسيوري لا سيرفي ديال ديك الاورغانيزم. يعني ان لي سيلول ديك السيلول كدير جميع لي فونكسيون باش الاورغانيزم يبقى عايش. تحدثنا بالاساس على الفرق ما بين سيلول اوكاريوت وسيلول بروكاريوت. لهذا غادي نطلب منكم انكم تصاوبوا واحد الطابلو كومباراتيف اللي تيدير لنا لا ديفيرونس انتر سيلول اوكاريوت اي سيلول بروكاريوت. وغادي تصيفطوه ليا في الانستغرام اللي غنخلي لكم في الصندوق ديال الوصف. وكذلك ان شاء الله في انستغرام غنديروا واحد اللايف اللي غادي نتحدثوا فيه وغادي نناقشوا فيه اي واحد اي طالب عنده شي خلل في الفيديوهات اللي تحدثت فيهم على هذا الموضوع ديال اليوم ناقشوا هذا الطابلو كومباراتيف اللي غنخليكم تصاوبوا. وكذلك اللين ديال الانستغرام ديالي ودخلوا تابوناو في الانستغرام باش تحضروا هذا اللايف اللي غنديروا. وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالكم على اليوتيوب اللي هي كومبرون لا بيولوجي وضغطوا على زر ديال الاعجاب بالفيديو اللي عجبكم بيان سور.